سلام عليكم وسلام علينا، سلام إليكم وسلام إلينا، سلام على من رد السلام وسلام على حتى من لم يرد السلام. خاوتي احنا رانا كامل خاوة خاوة، احنا كامل خاوة خاوة. انتوما شعب وحنايا كما نقولوا، كما راكم تشوفوا فينا نظام ولا شرطة ولا راكم تشوفوا فينا. المهم حاب نقول لكم بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة وخمسة وخموس عليكم. هذو خاوتنا الجزائريين كامل التراب الوطني 48 ولاية، يعطيكم الصحة. Bravo bravo gracias، يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم. حمرتونا وجوهنا، ما خليتوش هذيك الفتنة، هذيك الحاجة اللي تدخل بينكم وبين، surtout حنا اللي رانا في الواجهة، حنا رانا معاكم في الواجهة. وين تكونوا، في اي بلاصة، وين تكونوا في 48 ولاية، وين تكونوا رانا معاكم. 48 ولاية رانا معاكم، ديما واقفين معاكم. Mais ما تقولوش هذو ما مش واقفين معنا، حنا واقفين معاكم. ماذا بينا ندخلوا معاكم، ماذا بينا نهضروا، ماذا بينا نتكلموا، ماذا بينا نهزوا لافتات. رانا كامل لا العهدة الخامسة، لا للنظام، لا للسعيد، لا لبوتفليقة، لا للسعيد، لا للسلال، لا لهذا النظام اللي راكم تحبين تغيروه. ماشي تسقطوه، حابين تغيروه ولا حابين تصلحوه، ولا كما اي واحد شراو يحب يدير. احنا عندنا حاجه واحده، حابين نغيرو، حابين نصلحو. احنا ثاني رانا معاكم خاوتنا، حابين نفهم، حابكم تفهموا حاجه واحده، باللي رانا معاكم وديما معاكم وديما معاكم وديما معاكم وديما معاكم. ماناش مخلينكم وحدكم، ديما تلقونا معاكم. يعطيكم الصحة، عجبتوني في كاين حوايج هكذا، كاين حوايج كما يقولوا ما تشوفوهاش نتوما وما كمش شايفينها. كاين واحد شبيبه هكذا راهم حابين يطيحوا، كاين اللي يطيحوا، كاين اللي يلاوحوا، كاين اللي يقايسوا بالحجر، كاين اللي يسبوا، كاين اللي يسبوا البوليسي بمو، كاين اللي يسبوا العسكري بمو، كاين اللي يسبوا الجدارمي بمو. حبيت برك يعني نقول لكم واصلوا، راكم ملاح انتوما اللي راكم ماشيين في المسيرات هذه من ال 22 اليوم. الحمد لله يا ربي، رانا نشوفوا في نظرة زينة ونشوفوا فيكم باللي راكم ماشيين زعما بثقافة وتحمروا ماشي وجوهنا حنايا كرجال أمن، ولا تحمروا وجه الجزائر. خاطر انا نفرح كي نروح نخدم ونشوفكم، malgré صح يجي واحد يطيح ولا يجي واحد يسب، هذاك بينه وبينه، بصح نتوما ديما تكونوا كبار، ما تشوفوش هذوك الحوايج هذوك، ما تخمولهمش هذوك، حنا نداويهم. Mais ماذا بيا ان شاء الله الاغلبيه تكون كما يقولوا واعيه، الواعيه عندهم الوعي هذاك، ما يسبوا ما يطيحوا ما. المهم عبروا وقولوا لا، لا للنظام، لا للعهدة الخامسة، لا لبوتفليقة، لا للسعيد، لا لسلال. نحنا متمنيين برك نكملوا هكذا، نكملوا في المشوار هذا، ان شاء الله راهي فيها خير ان شاء الله لينا وليكم. الله غالب، حنا ماذا بينا كما قلتها قبيل، ماذا بينا نهزو معاكم اللافتات، ما نقدروش الله غالب، خاطر حنا كون ما نعسوكمش نتوما واحد مو كما انت راك يهز لافته واحد ما راه يعسلك ظهرك. انا ماذا بيا نعسلك ظهرك، واحد ما يجيك من اللور، واحد ما يسبك، واحد ما يجي يلاوحك يقايسك بحجره، واحد ما يضربك بموس، واحد ما كل واحد شوف يخدم بالامن المخابرات، كل واحد شوف يخدم ويعس. ماذا به ما تكونش حوايج كبار من راكم. يعطيكم الصحة، برافو. حاب نقول لكم برك يعطيكم الصحة، راكم جايبينها 100%، راكم محمرين وجوهنا. خاطر انا حاب كما قلت حاب نوقف معاكم، وشخصيا انا شخصيا حاب نوقف معاكم، نهز لافتة ونهز علام تاع drapeau تاع الجزائر ونقول لا للعهدة الخامسة، لا لسلال، لا لبوتفليقة، لا للسعيد. ماذا بيا نهز اللافتة هذيك ونهضر، mais ما نقدرش الله غالب. انا خدمتي اني نعسكم، وخدمتي انا شخصيا نهضر على روحي شخصيا. كي تكونوا نتوما هازين اللافتات والعلامات نفرح، هذا ما كان. هزوا كثروا على اللافتات والعلامات، وتحيا الجزائر وديما القدام. ويعطيكم الصحة، راكم محمرين وجوهنا وبارك الله فيكم. وش نزيد نقول لكم، خمسة وخمسة عليكم، وواصلوا على هذا المنوال. حنايا رانا معاكم toujours، معاكم واقفين معاكم. ما تقولوش هذو راهم واقفين باه يستناو باه يضربونا، ولا واقفين باه، احنا واقفين معاكم باه نعسوكم. هذا مكان، هذا خدمتنا، باه نحافظوا عليكم، نحافظوا على ممتلكات تاعكم، نحافظوا على سياراتكم، نحافظوا على الاملاك تاع الدولة. خاطر امنك تاع الدولة راكم اي تعنيكم même نتوما، نحافظوا عليكم ونحافظوا على امنك تاع الدولة، هذه خدمتنا. المهم ما تخافوا ما والو، رانا معاكم ديما معاكم. كي تشوفوا بوليسي ماذا بكم حاب خاوتي حاب، او كاين مسكين ماشي مسكين حاب، كاين ناس ما يواكم من 7 تاع الصباح ل7 تاع العشية باه تسهر عليكم باه تحميكم، بالك هو فطور ما عندوش وما عندوش باه يشري الفطور، ماذا بكم وما عندوش الماء باه يشري الماء، ما عندوش باه يشري دخان باه يتكيف دخان، ما عندوش. كاين الغالب انا كل موظفين وكل عارفين الامور، اللي راهو يفهم يا ويفهم. كاين اللي راه يكردي في الدخان، كاين اللي راه يكردي في ساندويتش، كاين انا كامل كيف كيف، كامل كيف كيف. المهم ماذا بكم ما تشوفوش هذوك الناس اللي راهم واقفين، نتوما واقفين في المسيرات تهضروا تقولوا هذو راهم يعسوا فينا والله مي حابين يضربونا، ما مش حابين يضربوا، راهم يحافظوا عليكم، واصلوا عليها. من الفندو نتوما جايبينها، بارك الله فيكم. راح لي انا يغيظني هذا يدير باكي يدير 17000 تغيظني، نقول راحت لي كارو بالفراك، راحت لي صافي، راحت لي 100 دورو. تقرات 100 دورو راحت لي. المهم ما ديروناش برك، ما ديروناش صور بينكم وبين السياسة، احنا ماناش صور، ماناش صور بينكم وبين السياسة، ماناش صور بينكم وبين السياسة. عبروا وتكلموا وهضروا، ما ديروناش حاجز بينكم وبين السياسة، اهضروا وتكلموا. احنا خدمتنا ان نحافظوا عليكم، نتوما هما الصح، نتوما نحافظوا عليكم، نتوما اللي راكم تتظاهروا، بارك الله فيكم. واصلوا على هذا المنوال وما ديروش باللي رانا ماناش contre كم، رانا كي تشوفونا واقفين ماناش contre كم، رانا معاكم وحابين، ماشي غير انا، وكاين بالك 10 في 10 تلقى واحد بالك مش حاب، واحد خادم عليهم والله باباه ومش حاب هذه وخايف، وبالك كاين اللي يبول تحته، وبالك كاين في 10 تلقى واحد يبول تحته، وحنا في 10 تلقى واحد يبول تحته من الخوف، خايف كي يشوفكم نتوما في 1000 يخاف. كاين واحد بصح كاين 9 واحد اخرين، 9 هذوك راهم فرحانين بيكم ويحافظوا عليكم، وما تقولوش رانا كامل راكم فاهمين الامور اللي فوق الفوق تاع السياسة وتاع قيادة وتاع هذوك فوق. حنا نحكي مني كعون. انا عندي drapeau، ماشي نقول لكم drapeau، انا drapeau نفتخر بها وفي صدري في قلبي نفتخر به ديما معايا. هذا ملي دخلت la police هو في درتو هنا في قلبي، انا من بكري دايرو في قلبي، ماشي غير دخلت la police، من بكري في قلبي. كامل زواورة، كامل ما عندناش، كامل بالك انا marié وعندي بنت وعندي مرا وراني كراي وعندي بالك نتوما مازال شبيبة، مازال ما زوجتوش ومازال ما شفتوش هذه، رانا كامل كما نقولوا زيتنا في دقيقنا على في بعضنا. كونوا رجاله وحمرونا وجوهنا وماناش سد بينكم وبين السياسة، ورانا toujours معاكم والله يحفظكم. وكملوا واصلوا على هذا المنوال فقط، حاب نقول لكم واصلوا على هذا المنوال، راكم جايبين même حنا رانا راضيين عليكم، راكم محمرين وجوهنا، نتوما راكم محمرين وجوهنا، هذا واش نقول لكم، راكم محمرين وجوهنا. بياري ساعقة تاع rond-point تاع اي service راهم يخدموا عليكم ليل ونهار، يخلوا ولادهم، يخلوا نساهم، يخلوا مشاكلهم وراهم. كاين اللي راه مش لاحق راهو يخمم. انا شخصيا ومول الكرا يعيط لي، مول اللي راهو كاري الدار راهو كل يوم يعيط لي، قبيل انا في مظاهره ويعيط لي، مول الكرا اللي كاري لي الدار يعيط لي وانا في مظاهره. قلت له يا خويا اسمح لي الله غالب راني خدام، درك عندنا واحد الخدمة او لا خدمة نتاعي درك اللي نخدم فيها او لا من السكنة تاع الدار، خليني درك راني في نخدم في خدمة. اليوم تشرفت باللي خدمت le 1er mars 2019، تشرفت باللي اني نخدم نعس في ناس ما شاء الله. ال 22 اللي فات ثاني ما شاء الله يعطيكم الصحة، واصلوا على هذا المنوال. المهم مشاكلنا تقعد مورانا، مانيش حاب كل واحد ومشاكله، كل ما malgré نتوما عندكم مشاكل، عندكم هموم، عندكم امور، mais هذوك نخلوهم ورانا. حاجة كي تلحق البلاد تلحق تسمى العظم. والمهم تحيا الجزائر، 1 2 3 viva l'Algérie. لا العهدة الخامسة، والشعب لا يريد، والشرطة لا تريد، والجيش لا يريد، والدرك لا يريد، والحماية لا تريد، وال mécanicien لا يريد، الطولي لا يريد، القهوة اللي خدام قهوجي لا يريد، كامل ماناش نريد العهدة الخامسة هذه، رانا كامل كيف كيف. واصلوا على هذا المنوال، يعطيكم الصحة، وحافظونا على بعضكم، وحافظونا على الرجال امن برك، تهلاو فيهم. هذا واش حاب نوصل، تهلاو في خاوتكم، راهم كما انتوما ما خاوه خاوه، ما تفرقنا عداوه. تحيا الجزائر والله اكبر. خوكم ماني قيادة، ماني عون، كما يقولوا عون، رانا عون، رانا كل عون. تحيا الجزائر، يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم، الله يعاونكم خاوتي. كونوا هكذا، راكم هكذا وكملوا هكذا، ما تخلوا حتى واحد يشمت فينا، وما ديروش الله ما يدخلوش حتى واحد بيناتنا، وما يدير حتى واحد بيناتنا. والله يعاونكم، بارك الله فيكم، وراكم محمرين وجوهنا toujours، و merci beaucoup beaucoup beaucoup. تحيا الجزائر، الله اكبر، تحيا الجزائر. اللي داها بصحته، المهم حنا كما يقولوا ان شاء الله يكون عندنا واحد كما ان شاء الله كما هواري بومدين، كما مصطفى بن بولعيد، كما إيه ما نشتيش، كما رسولنا عليه الصلاة والسلام ما كانش كما هو، اللي بعده عمر بن الخطاب ما كانش كما هو رضي الله عنه وارضاه. إذا غاب عمر فغاب العدل في بلاد المسلمين. بصح نتمنى إن شاء الله يكون نكاز والله المهدي، والله إن شاء الله برك يكون ما يخوناش كما خانونا الآخرين. ويعطيكم الصحة والسلام عليكم وبارك الله فيكم. تحياتنا خاوتي.